قول كتير يا غني يا مغني يا جليل، أنت حسبي ونعم الوكيل. لو عليك جبال الدنيا هتفك دينك. يا غني يا مغني يا جليل، أنت حسبي ونعم الوكيل. سيدنا النبي وصى سيدنا معاذ بفائدة لقضاء الدين. قال له يا معاذ أنا بحبك، هقول لك على حاجة تقضي دينك ولو كان عليك مثل الجبال. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمني فارحمني رحمة تغنني بها عمن